شلون سعره؟ الكهرباء ماكو، وهاي تعجب قنان الغاز وتشتغل ليل نهار. بس تنزل درجة حرارة انتهى. يلا نتخابر ان شاء الله، ان شاء الله. عيني هلا بيك، هلا بيك. 5 5 0 مال العرب عيني. شلونكم؟ حمود شلونك؟ شلون صحتك؟ طيب هذا الاتاك التركي شلون سعره؟ 7 زوج. قد عمره هذا؟ شلون سعر الوجه؟ 40 زوج. على ما نطلع حسين الوطن. ها؟ انكسر كذي. شلون سعرنا هذا حبيب؟ 260. شلون سعر الدكتور؟ وفرة بنات، لأنك بنات ليش؟ 50. شلون سعر الاسبانيات خالي؟ يعني 45. 2 ب 45. لان دجاجات مو كذا؟ هذا 15. ليش الكوبرا؟ هو ودجاجته 45. كوبرا بيش؟ 200. الزوج ب 200. كوبرا بس بهاي الكرتون ساعة. اما تيفي لا لا. شلون سعره حبيبي؟ على 70 ابو مليون. ما شاء الله. بعد مراوس دور مراوس. يلا واحدة 450 واحدة. ها؟ واحدة 450. هناك الحجر. 10 والله 120 10 راح تجي قبل لا قبل والله. علاوي شلون سعره؟ على الاتصال حتى اسوي. شلون سعره حبيب؟ ايش قد عمره هذا؟ فوق شهر. هذا شنو؟